السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أحبي في الله في قناتكم مدونة حبيب لمعلومات، لا تنسى الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس يصلك كل جديد. خاوتي اللي يحوس يدوموندي بطاقة مستر كارد على منصة بايبت رانا ندوموندو فيها خاوتي 250. هاو خاوتي صديق نتاعي اللي خدم لي بطاقة مستر كارد على منصة بايبت. هاو خاوتي شوف معايا مليح، إثبات إنسان ثقة خاوتي، أعطاني ال RIB نتاعو تاع بريدي موب ولا CCP، بعث لي المعلومات الشخصية الخاصة به، وبعث له انا ال reçu خاوتي، ها هما خاوتي، وعطاني الطريقة كيفاش ندوموندي بطاقة مستر كارد. هو دوموندها لي خاوتي، شوفوا معايا مليح، إثبات، وراني تصاوري كيفاش ندير خطوات، ها هما شوفوا معايا مليح باش يكون فيديو واضح وكذلك تكون المصداقية والثقة. هيا خاوتي، خاوتي هذا إنسان ثقة وما تخافوش على درهمكم خاوتي، وما تخافوش على كذلك حساب نتاعكم أو منصة بايبت. هيا خاوتي هنايا في طلب البطاقة قال لي سكاني هذا الكود باش يقدر يدخل في منصة بايبت في حساب نتاعي باش يدوموندي لي البطاقة، والحمد لله يا ربي حصلت على بطاقة. شو معايا مليح، ها هي تكون الصورة واضحة. هاي خاوتي بطاقة، عطوني بطاقة بايبت، ها هي خاوتي بايبت، ها هي نقدر نشري بها من علي اكسبريس، وكذلك ندير عليها الترويج فيسبوك، اليوتيوب، انستغرام، كلش، تدعم العلومات الرقمية. ها يا خاوتي كذا، ها خدم لي البطاقة خاوتي. باش تكون صورة واضحة، باش تكون صورة واضحة عطيته قناة نتاعي دير فيها اشتراك. ها يا خاوتي مهم اللي حوس يدوموندي بطاقة بايبت يتواصل معنا، تجدون الروابط أسفل هذا الفيديو. لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس ليصلك كل جديد، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.